السلام عليكم الغزالات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، فيديو اللي هو جد مهم وكنصحكم كاملين تفرجوا له. اليوم غادي نوجدوا وصفه من اساسيات تعلم الحلويات اللي هو لا جينواز. كيفاش نوجدوا جينواز ناجحه 100% بمقادير مضبوطه. فإلا بغيتوا تعرفوا الوصفه والتفاصيل بقاو معايا تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخير. بالنسبه للوصفه راني صايبت بها واحد لاطارت بالكريمه اوريو، كتجي الصراحه كتحمق البنات ولذيذه بزاف، كيحماقوا عليها الكبار وكذلك حتى الصغار. فبقاو معايا تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساونيش دائما من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم زوينه، وكذلك تبارطاجيو هذا الفيديو فضلا وليس امرا مع الاحباب والعائله ديالكم. ونبداو الوصفه ديالنا ان شاء الله. فالبنات المقادير بساطين واكيد غتلقاوهم في صندوق الوصف كما عودتكم ديما. بالنسبه للمقادير فكتعطينا جينواز بثلاثه طبقات، كتجي هائله وكتجي مفشفشه وكتجي خفيفه وما كتجيش ثقيله وبالمذاق. جربوها البنات، اكيد غادي تنجح معكم. بالنسبه البنات الفران راني حاليا قبل ما نبدا في الكيكه راني شاعله على 180 درجه، باش هكا ما حدي كنوجد الكيكه ديالي وهو كيسخن على خاطرو. بالنسبه للمكونات البنات فغادي نقول لكم غادي نحتاجوا 6 البيضات البنات حجم متوسط. كذلك غادي نحتاجوا بالنسبه للبيض ضروري يكون بحراره الغرفه. غنحتاجوا 180 غرام السكر، 160 غرام ديال الدقيق، وغادي نحتاجوا معاهم 20 غرام ديال الكاكاو المر، يعني تقريبا 2 معالق كبار. بالنسبه للاخوات الا ما بغيتوش ديروها فيها الشكلاط تستعملوا 180 غرام ديال الطحين. فانا نقصت 20 غرام وزدتها ديال الكاكاو، وكما قلت لكم ما بغيتوش ديروها بالكاكاو زيدوا 20 غرام في الطحين، يعني 180 غرام. وصفه اساسيه ومقادير اللي هما معروفين. كما قلت لكم 6 البيضات، 180 غرام الدقيق، 180 غرام ديال السكر ورشيشه الملحه. فالبيض انا البنات ما غاديش نقسم الابيض على الصفار وديك الروينه كامله. فاليوم غادي نطربوا كل شيء في خطره باش هكا تشوفوا الطريقه. فانا ما غاديش نقطع الفيديو، غادي نزربوا شي شويه هكا باش تلاحظوا جميع المراحل. رشيشه الملحه وغادي نبداو اول حاجه نطربوا البيض ديالنا. فهنا غادي نبدا نطرب البيض ديالي مزيان حتى هكا يعني طلع فيه ديك الرغوه وبدا اللون ديالو كيفتح صافي. ومن بعد غادي نضيف السكر كفكره البنات ما تضيفوش مره واحده، ضيفوا وطربوا. يعني انا كنضيفوه تقريبا على 3 المراحل حتى كنتاكد انه داك السكر يعني ما بقاش باين عاد كان يعني كنزيد. وبالنسبه للنكهه اللي غنستعمل في هذا الكيك اللي هو نكهه الفانيليا او سكر الفانيليا. فانا غادي نستمر نطرب هذا البيض حتى نتحصل على واحد الخليط يكون بيض، اللون ديالو يعني كيرجع كما كتشوفوا بهذا الشكل. تقريبا خدات لي 8 دقائق وانا كنطرب بالطراب. ضروري البنات يكون كي كنقولوا حنا الخليط هكا يضاعف الحجم ديالو. وكاضافه البنات في لاجينواز 3 المعالق ديال الزيت، فهذه فكيعطي واحد النكهه رائعه للجينواز ديالنا. صافي هنا غادي نحيد الطراب اليدوي وغادي نبدا نستعمل فقط لا سباتول. هنا البنات غادي نضيف تقريبا راس معلقه د الخميره باش هكا لاجينواز ديالي تجي شاده راسها وما تنزليش من بعد ما طيب. وهنا غادي نضيف الدقيق البنات على مراحل، ما غاديش نضيفه في خطره واحده وضروري نغربلوه. وكما قلت لكم الدقيق يكون نوعيه جيده. انا كنستعمل هنا ارينا فرصه وهنا بلا سباتول كنبقى نطلع الخليط يعني كندير حركات دائريه باش هكا البيض ديالي ما ينزلش وتجيني لاجينواز ديالي يعني نازله ما تجيش طالعه. صافي البنات كنتاكد ان الخليط يعني اندمج مع بعضياته. وهنا غادي نضيف له 2 معالق ديال كي كنقولوا حنا ديال الكاكاو المر. كما قلت لكم انا بغيت الجينواز نخدمها بالكاكاو. وهنا غادي نزيد فوقه شويه ديال الدقيق هكا باش داك الكاكاو ما يديرليش كويرات. وضروري هكا الا بقات لكم في الصفايه ديالكم هكا شويه ديال الكويرات ديال الكاكاو يعني ديروهم باليد ديالكم صافي. وغادي نبدا نستمر نضيف الدقيق البنات وكنخلط الدقيق تقريبا ضفتو على 3 المراحل هكا باش نتاكد ان ما يبقاوليش كويرات وما يبقاليش الطحين في الكيكه ديالي.
كما كتلاحظوا القوام ديالها كيجي كي كنقولوا حنا خفيف وما كيجيش ثقيل، وبالعكس كيجي عامر بالهواء. كما كتلاحظوا فهنا الخليط، اللون ديال الخليط رجع قهوي، واكيد ملي غادي يطيب غادي يجي اللون ديالو اغمق. بالنسبه للاخوات اللي دائما كيتخوفوا من الكيكه ديال الشكلاط او من الكيكه اللي فيها الكاكاو، فما تفوتولهاش الطياب. الجنواز راكم كتعرفوا ما خصهاش طيب بزاف، فقط اننا يعني ملي دوز ديك 10 حتى 12 دقيقه نتاكدوا ان الفران ديالنا يعني ان الجينواز ديالنا طابت، اننا ندخلوا فيها واحد العمود الا خرج. يعني راكم كتعرفوا الطياب ديال لاجينواز. هنا البنات الجوانب انا ما كندهنهمش في لاجينواز هكا باش الخليط كيبقى يطلع ما حدو كيتنفخ، هو كيطلع مع دوك كي كنقولوا حنا مع ديك مع ديك الصينيه، وما كيجيش هكا داير الكرش في الوسط. هذه ضروري البنات، هذه من الحيه اللي كتجي لاجينواز تجي الوجه ديالها مستوي. صافي هنا البنات نزلت الخليط ديالي في مول المسكوته وغادي ندخلو. بالنسبه استعملت المول دائري، يمكن لكم ديروا اي مول عندكم، وضربت هكا 2 مرات في يعني في الارض هكا باش يمشي منها الهواء. كما كتشوفوا البنات كتجي منتفخه، وباش تاكدوا كما دائما العمود كيخرج نقي. كما كتلاحظوا داك الجوانب اللي ما كندهنوش كتجي ديك الكيكه طالعه مع الجوانب، يعني ان كتجي مقاده في الطلعه ديالها، ما كتجيش دايره الكرش ولا حتى شي حاجه. كما كتشوفوا كتجي منتفخه وكتجي رائعه. فغادي نخليها حتى تبرد مزيان، اقل حاجه البنات 3 سوايع. ما تخدموش بالجينواز سخونه باش هكا ما تفرتت لكمش. وصافي غادي نخليها جانبا حتى يوصل يعني نبغي نستعملها عاد كنجبدها. بالنسبه للبنات هنا غادي نخدم الكريمه. هنا عندي الناطه ديال كابرا البنات، في كدير تقريبا بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني دائما على الاثمنه، فان سيترو كيدير اورو و40. فهذا من القشده الطريه اللي جربت وعجبوني بزاف. وغنستعمل كذلك جبن الفيلادلفيا وال كي كنقول اوريو مطحون. صافي هنا غادي نبدا نطرب الناطه ديالي مزيان. عاد غادي نضيف لها السكر. كما كتشوفوا غير بمجرد انك دير رغوه او كتخفاف كنضيف لها السكر، والسكر كيبقى حسب الاختيار. وغادي نضيف لها الفانيليا كنكهه، يمكن لكم تضيفوا قشره الحامض، يمكن لكم تضيفوا اي نكهه بغيتو. صافي هنا كنتاكد داك السكر دخل، وكنبدا نطرب البنات حتى تحصل على واحد الكريمه اللي كتكون يعني بقات لها ديك قضيه 2 حتى 3 دقائق، يعني باش نحبس لها التطراب. باش هكا كنضيف الجبن كيعطي الكريمه ديالنا او الكريمه ديالنا كيعطيها واحد النكهه رائعه. وكذلك كتجي ثقيله البنات وما كتجيش خفيفه، وكتبقى القوام ديالها يعني شاده راسها، يعني واخا تعمروا بها الكيك ما كتسيح ما والو. بالنسبه للاخوات اللي دائما القشده الطريه ملي كيطربوها يعني كتبقى سايحه لهم، كاين واحد البولبو كيتباع البنات في ايروسكي، وكذلك كيتباع حتى في كاريفور. كتضيفوه للقشده الطريه ديالكم ملي كتبغوا تطربوها، كيساعد انها تبقى يعني فيخه وما كتنزل ما والو، شاده راسها. هنا كيما كتشوفوا ضفت لها الجبنه ديال الفيلادلفيا، والقوام كيتبدل دغيا غير كتطربوا مع هذيك الجبن او داك الفرomاج الا والكريمه كتجي ثقيله البنات. كما كتلاحظوا كتجي رائعه. وهنا البنات غادي ناخذ واحد الكميه غادي نحتفظ بها لانني غادي نزين بها من بعد. وبالنسبه لما تبقى من الكريمه غادي نضيف لها القايطه او البسكويت ديال اوريو مهرمش ما طحنتوش بزاف. فهكا كما كتعرفوا الوليدات كيحماقوا على شي حاجه سميتها اوريو سواء في الماكله او في الكريم، وكيعطي واحد النكهه خطيره الكيكه الكريمه ديالنا. صافي وحذاري البنات ان يعني تبقاو تطربوا في الكريمه ديالكم بزاف حتى تكلل وما تبقاش زوينه. صافي انا غير بمجرد انني خلطت وندمج مع بعضياته الا وكان يعني وكنحبس التطراب. صافي هنا كنزل الكريمه ديالي وغادي نخليها في الفريغو البنات اقل حاجه ساعه، عاد كنبدا نستعملها باش كتشد راسها مزيان. وهنا في نفس المولدي كنحيد له داك الساس وكنبدا نبدا البنات نمونطي الكيكه ديالي او الطرطه ديالي. انا عندي لتحت واحد الكريطينه اللي ديال لي كيك. صافي هنا البنات غادي نبدا نسقي السيرو ديالي. انا عندي العصير، يمكن لكم ديروا كولاكاو البنات او ديروا الحليب مع شويه د الغبره ديال الكاكاو وتسقيو البسكويت ديالك او الكيكه ديالكم باش هكا كتجي رطيبه. كما كتشوفوا لا جينواز كتجي رائعه. وعطاتني 3 ديال الطبقات.
كيكونوا متوسطين الحجم. صافي هنا البنات كنسقي الطبقه الاولى مزيان وكنخلي كنتاكد انها تشربات داك العصير، ومن بعد غادي نبدا نضيف الكريمه. كنخليها البنات 5 دقائق ترتاح، عاد كنبدا نعمرها بالكريمه. صافي هنا بلا سباتيل او يمكن لكم ديروها بجيب الحلواني، فانا حيت في الوسط ما غاديش نحتاج اني عاد يعني نستعمل جيب الحلواني، كنستعمل لا سباتيل. وكنتاكد انني سرحت الكريمه ديالي مزيان، هكا طبقه تكون هكا كي كنقولوا حنا مليحه ديال الكريمه. وحاولوا ما امكن تسرحوها مزيان باش هكا يجيكم الشكل ديال الكيك ديالكم مستوي. صافي هنا البنات غادي نضيف الطبقه الثانيه، وغادي كي كنقولوا حنا غادي نعاود ندهنها او نسقيها بالسيرو. بالنسبه للاخوات يمكن لكم ديروا السكر ديال السكر والحامض والماء، ولكن كتجي صراحه حلوه بزاف، داك المذاق الحامض كيطغى على المذاق الكيكه. فانا درت غير عصير ديال البرتقال، ويمكن لكم كما قلت لكم غير الحليب كذلك. صافي هنا غادي نعاود ندير طبقه اخرى ديال الكريمه، وغادي نضيف لها الطبقه الاخيره ديال الكيكه ديالنا. وكما كتلاحظوا الكريمه كتجي شاده راسها مزيان وكتجي عاقده. وصافي وهنا غادي ندير الطبقه الاخيره وغادي نضغط البنات مزيان باش هكا دوك الطبقات اللي لتحت يجيو مستويين. صافي وغادي نبدا هنا نوزع الكريمه ديالي بلا سباتيل، نتاكد انها توزعت بشكل مقاد وتجي الشكل ديال الكيكه ديالنا يعني كي كنقولوا حنا مزيان. كما كتشوفوا راه غير هكا البنات ديروها وبلا ما طابيو لهاد الاطراف، ولكن انا قررت نغطي لها يعني كي كنقولوا دوك الاطراف باش تجي الكيكه ديالي كلها بيضه، ومن الداخل يعني ملي تقطع عاد غادي يبان الشكل ديال الكيك ديالنا من الداخل. صافي البنات غادي ندير الكوش الاولى ونخليها هكا شويه في الثلاجه حتى ترتاح. كما كتشوفوا بعد ما ارتاحت شويه في الثلاجه، دائما خدموا وخليو الكيكه ديالكم ترتاح شويه في الثلاجه. غادي ندير وريضات البنات، هذا هما علاش خليت البنات ديك الكريمه بدون ملون باش تجي مختلفه هكا على باقي الكيك، على باقي الكريمه. صافي هنا غادي ندير وريضات، ومن بعد غادي نزوقها بالبسكويت ديال اوريو البنات. هكا ندير به هكا غير زين عادي. هنا كما كتشوفوا هاد الوريضه خرجت لي دخلت لي شويه للقدام فرديتها شويه. فكما قلت لكم غادي غادي ندير لها شويه البسكويت ديال اوريو، ومن بعد نرجع لكم. وهذا هو الشكل ديال الطارت ديالنا من بعد ما زيناها بالبسكويت ديال اوريو. درت لها شويه ديال لاكاناش في الوسط، وكذلك من الجوانب البنات راني درت لها شويه ديال البسكويت مهرمش، غطيت لها داك الاطراف كاملين. كتجي صراحه لذيذه بزاف وكتجي غايه في اللذه، والوليدات كيحماقوا على هاد لي كيك. صدقوني البنات كتجي لذيذه بزاف، جربوها اكيد اكيد غادي تعجبكم وغتعجب الوليدات ديالكم وغيبقاو يطلبوها منكم دائما. فكره بسيطه والتزيين كما قلت لكم كيبقى حسب الذوق، نتوما زينوها كما بغيتوا. انا هذا هو التزيين اللي درتها وجدتها لابن الصديقه ديالي. كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالها ولا اروع من الداخل، كتجي راقيه ولذيذه بزاف، والمذاق ديالها كيجي ولا اروع. ديك الجبن كيعطي واحد النكهه رائعه للكريمه ديالنا، وكذلك حتى الاوريو كيعطيها نكهه خاصه. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش دائما تعطيوني لايك، وكذلك تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والعائله ديالكم، وكذلك تخليوا لي التعليقات ديالكم الزوينه. وكما كنقول لكم ديما نهاركم مبروك، بالسلامه عليكم وتهلاو فراسكم.